بونجور السلام عليكم لي كوندكتور. مرحبا بكم مع هاد لابارتي الاخريه ديال الكود ديالنا لا كونيسونس دي باتيمون دي روت دي زوفراج دار. مع هاد لابارتي لا ديرنيير بارتي اللي هي لا كونيسونس دي تور اي دي فونداسيون سبيسيال. دي تور يعني الابراج، يعني دي زوفراج اللي هما كيتميزو بواحد لا هوتور تري امبورطونط. و لي فونداسيون سبيسيال لي فونداسيون بارتيكولير، لي فونداسيون اللي هما متميزين بخصائص معينه غادي نشوفهم. نبداو مع لي تور الابراج. هاد لي تور هادو سويفون لا ديستيناسيون ديالهم، يعني لوتيليزاسيون ديالهم، كينقسموا ثلاثه ديال الانواع. كاين لي تور دو فروفوديسمون، لي تور دو تيليكومونيكاسيون اي لي تور دو ديال الماء. بالنسبه لي تور دو refroidissement, ce sont des constructions qui assurent le refroidissement en circuit fermé pour l'eau utilisée en processus technologique. يعني هما دي تور اللي كيكون الدور ديالهم هو يبردوا الماء. كنعرفوا بان الماء كيتستعمل بزاف في لو دومين اندستريال، الوغ كيحتاجوا داك الماء يبردوا، حيت ما كيبردوا به خصهم ديك الماء عاود يبرد باش يعاودوا يستعملوه، الوغ كيستعملوا دي تور دو refroidissement. هاد لي تور دو refroidissement يقدروا يكونوا اون اليمون بريفابريكي ولا يقدروا اون بيتون كولي سور بلاص بواحد لا ميثود اللي كتسمى لي كوفراج غليسون، يعني غالبا كيكونوا اون بيتون ارمي. هنا كيلكو فيغور ديالهم كنلاحظوهم هنايا. فوالا هنا عندنا واحد ليماجري ديال واحد من هاد لي تور دو refroidissement. لي فونداسيون ديالهم يقدروا يكونوا دي فونداسيون غادي جينيرال، او بيان avec des fondations profondes, les puits ou là les pieux. Maintenant, les tours de télécommunication. Ils sont utilisés pour la transmission, la réception, l'amplification et la retransmission des ondes ultra courtes de télévision et des téléphones. يعني كيقوموا بالنقل ديال داك الموجات بالغة القصر اللي كيتستعملوا في لا تيليفزيون ولا تليفوني والإعادة ديال الإرسال ديالهم. D'habitude, ces types de constructions sont de très grande hauteur. Et alors, en ce cas, l'action des vents devient la principale règle pour dimensionner ces ouvrages. يعني les ouvrages هادو كيكونوا لا hauteur ديالهم كبير بزاف، وبالتالي كنحتاجوا أن نديمونسيونيوهم على حساب الريح، حيت لا بوسي ديال الريح كتكون ديال لو فون كتكون قوية عليهم، alors كيتديمونسيوناو باش يسيبورتيو داك لا بوسي دو فون. هنا كنلاحظوا les principaux tours de télécommunication اللي كاينين في العالم. كتلاحظوا الكبير فيهم كاع كيوصل ابوبري 550 متر. فوالا هنا لو كلاسمون ديال لي 10 بروميي ولا لي 12 بروميي. عندنا لو تور دو تورونتو كندا، موسكو، برلين، اكسيتيرا. فوالا غنشوفوا واحد دو زيكزامبل ديالهم. غادي نشوفوا سورتو هاد الاول هذا ديال كندا ديال تورونتو، وهذا لو دوزيام ديال موسكو. فوالا اذا فوالا لو تور دو تورونتو دو كندا. فوالا مزيانه حتى حنا ما كنخرجوش مع هذا الحجم، نشوفوا هاد التصويرات هادو نفوجوا شويه. والثاني في لا هوتور هو قلنا ديال موسكو لو فوالا. فوالا بيان سور كيكون كيتستعمل حتى مونيمون اللي هو متعلق بالتوريزم توريستيك كيزوروه الناس كيستعملوه بور دي بيوت اللي هما توريستيك. مانتنو مع لي تور دو داك الابراج ديال الماء. Ce sont des constructions composées par des réservoirs en métal ou en béton armé placés en hauteur et soutenus par des échafaudages en forme de tour. Voilà كنلاحظوهم هنايا دي فورم اللي هما ابوبري كنعرفوهم كنشوفوهم بالواقع. كاين واحد لو تور في مرتيل كتعرفوه. الوغ فوالا كيكون هنا واحد ريزيرفوار ديال الماء، وهنا ولا في هذا الشكل هذا. هاد الريزيرفوار كيكون عامر بالماء، وهنا كاين لا ستركتور اللي هزاه. لا ستركتور تقدر تكون بزاف ديال الانواع، تقدر تكون فوال سيركولير، تقدر تكون دي بوتو بوتر اكسيتيرا. يعني لا ستركتور ديالو كتميز بزاف ديال الاختيارات الممكنه. هنا عندنا لا فونداسيون ديالو، كتلاحظوا لا فونداسيون اون جينيرال كيعملوا الغادي جينيرال. هاد الغادي هذا يقدر يكون بلان عادي اولا كوبول عنده هاد لا فورم هادي اللي هي انسيابيه ولا هادي. فوالا
اذا هاد علاش اون جينيرال كيعملوا لنا في لا هوتور باش يستافدوا من ديك لا هوتور ديالو في البومباج ديالو في لافيل. الوغ واحد ليكزومبل هنايا، هذا كوم فو روماركي الي عنده لا ستركتور ميتاليك وهي سيركولير وعنده لي بوطو ما عندوش لي فوال. ستركتور عنده لي كونترفونتمون يعني لي زيليمون اللي هما اون اكس بور سيبورتي لي بوسي اللي هما اوريزونتال. فوالا هذا فورم اخرى كتلاحظوا ان اي اونتوري باغ يعني لا ستركتور ديالو فيها واحد الفوال اللي هي سيركولير. فوالا اذا كاينين واحد بليزيور تيب ديال هاد لي تور دو. Maintenant avec les fondations spéciales. هاد les fondations spéciales le plus souvent كنحتاجهم pour les ouvrages d'art. Les ouvrages d'art كيكونوا كيتميزوا بلي هوتور ديالهم دي زومبلاسمون ديالهم في دي زومبلاسمون ديفيسيل، كيكونوا كيتميزوا بلو بوا كبير. Les caractéristiques d'une fondation dépendent essentiellement de la qualité de sol. يعني واحد لا فونداسيون الاختيار ديالها كيكون على حساب لا ناتور دو سول اللي نازله عليه. Il en résulte que pour déterminer rationnellement la forme et les dimensions de la fondation d'un ouvrage, il importe de connaître d'une façon aussi précise que possible le sol. يعني باش نعرفوا لا فونداسيون كيفاش غادي تكون بواحد الطريقه دقيقه ولا هي عقلانيه، خصنا ضروري نعرفوا النوعيه ديال لو سول بطريقه مزيانه. Quand la couche de fondation est profonde, on prend appui sur la couche résistante du sol, soit par des puits forés et puits remplis de béton, soit par des pieux en béton. يعني اللي كيكون عندنا لو سول لو بون سول بعيد خصنا نوصلوا له. باش نوصلوا له عندنا جوج اختيارات، اما فوالا كاين اكثر من جوج اختيارات، ولكن هاد الاختيارات هادو كنستعملوهم بزاف اللي هما لي بوي. هاد لي بوي هادو لي زيليمون اللي هما فيرتيكال ولكن كيكون لي لا سيكسيون ديالهم نسبيا كبيره بالمقارنه مع ان بيو. الوغ هاد لي بوي هادو ملي كيكون لا هوتور ماشي كبير بزاف بحال اللي غادي نحتاجو في لي بيو. هنا لي بيو كنحتاجوهم ملي كيكون لا بروفوندور بعيد بزاف وكنبغيو نقتصدو في الكونتيتي دو بيتون اوتيليزي في داك لا هوتور. هاد لي بوي هادو غالبا كنحفرو ومن بعد كنعمرهم بالبيتون، في حين ان لي بيو كندقوهم ارمي باتو او مولي اولا كنحفرو كنكوليهم حتى هما، ولكن كيستعملوا بزاف لا ميثود ديال الباطاج. علاش؟ وباش كيدخل هادشي مزير وكيكون عندنا لو فروتمون دي ديفيرونت كوتي باش هذيك الفروتمون في الجنابات كيساعد في باش كنسيبورتيو لو بوا ديال لوفراج. داكوغ. Alors, pour exécuter une fondation, on peut trouver les suivants procédés. يعني دابا حنا ملي كنحتاجو ديك لا بروفوندور كبير كيكون عندنا لو ريسك ديال ليفوندرومون ديال لو سول. دابا كتشوفوا في الميكانيك دو سول ان لو سول ما كيبقاش يستابل، خصوصا ان الا كان بروفوندور كبير يقدر هاد التراب هذا ملي نحفروه هاد التراب يطيح لنا. الوغ شنو كنعملو؟ الوغ pour stabiliser les sols, soit on utilise le blindage. Le blindage pour les fondations en terrain sec, ولكن البلانداج فين كيصلح ملي كيكون عندنا البروفوندور ماشي كبير بزاف، فيبل بروفوندور. كاين ميثود اخرى كنعملو لي بال بلونش. عقلتوا على لي بال بلونش اللي هما فحال دي بانو ميتاليك اللي كنعملوهم في هاد الجنابات هادو، كنعاونوهم اون جينيرال بسكون نابيل لي تيرون دونكاج. يعني هنا كنعملو ديك لي بال بلونش وباش نشدوهم مزيان في داك التراب كنعملو بحال اللي كنغرسوهم في لوصول اللي كاين من مورا. هاد لي تيرون دونكاج شنو هما؟ هنا بحال اللي عندنا لي تيوب داخل فيهم الحديد، وهاد لي تيوب هادو غنكومبريسيو فيه البيطون. داك البيطون كينتشر هنايا وملي كييبس كيرجع بحال اللي عندنا واحد لونكاج، واحد الوتد اللي مغروس هنا كيساعد ان البالبونش تقدر تكون ستابل اكثر. علاش؟ حيت اون جينيرال الوصول اللي هو نون ستابل اللي كيضغط على البالبونش هو اللي قريب، في حين ان الوصول اللي بعيد كيكون بلو ستابل. يعني هاد الوصول اللي بعيد كيعاوننا باش يحافظ على الستابيليتي مع البالبونش ديال هاد الوصول هذا. كتلاحظوا في هذا الشكل هذا واحد ديسكريبسيون ديال لي تيرون دونكراج. هنا كنلاحظوا ان عندنا واحد الفوغاج. هذا الفوغاج هذا دخلنا فيه واحد لو تيوب وفيه واحد لارماتور ياك. من بعد هذا لو تيوب هذا عملنا به الكومبريسيون دو بيتون. البيتون انتشر هنايا، يعني كنكومبريسيوه باش كينتشر هنايا كييبس. ملي كييبس كيرجع بحال واحد الوتد شاد هاد المور معانا باش يقدر يسيبورتي لا بوسي دو سول. داكوغ. باغ اكزومبل كتلاحظوا هنايا
عندنا هاد لي زونكراج هادو. فوالا نرجعو نشوفو داك البارتي اللي قبل. فوالا هنا كيعملو هاد لي تيرون دونكراج. فوالا لا ماشين كيف افيكتوي هاد لي تيرون هادو. كتلاحظوا هاد لانكلينيزون هادي مقصوده باش لو سول اللي هو لو بلو اون با هو اللي كيعاوننا، شحال ما كان لو سول تحت كيكون ستابل اكثر. وكنعملو هاد لونكراج هذا، كنعملو لونكراج ديال ديك لارماتور، وكنعملو لا كومبريسيون ديال داك البيطون باش يدخل، باش يوقع له دوغسيسمون مور الحيط. حيت هنايا عندنا واحد لافويون بلان موس كبيره، عندنا واحد الميل، واحد الميغ اون فوال اللي من موراه لو سول، باش هادشي هذا يبقى ستابل. داكوغ. فوالا كيفاش كيبقاو من بعد pour stabiliser les murs les profondes في لو سول. شحال ما كان لا هوتور دو سول بزاف كيكون لا بوسي على لو مور بزاف، على الفوال بزاف. في لي فونداسيون سبيسيال كاين عاوز كون ابل لي باروا مولي. هاد لي باروا مولي فوالا ils jouent le rôle de soutènement du sol à l'intérieur du terrassement, tout à l'heure, mais assurent en même temps la fondation des ouvrages. Et en ce cas, les parois sont exécutées par des panneaux juxtaposés de la façon suivante. D'abord les panneaux impairs, puis les panneaux pairs. كيفاش هاد القضيه؟ هنا عندنا واحد لا لونغور تري امبورطونط. الوغ هاد لا لونغور هذا قسمناها على بليزيور بارتي، وكنعملو وحده هي وحده لا وحده. يعني باغ اكزومبل كنعملو هاد الاولى وهاد الثالثه والخامسه والسبعه هما الاولى، عاد كنعملو هادي وهادي. علاش هادشي هذا كامل؟ باش لو سول كيبقى ستابل. الا عملنا سي اون ديبلي هاد لا ديستونس كامله، الوغ سي تري دونجورو بور لو سول. كاين واحد التكنيك اخرى اللي كيزيدوها هنايا، اللي هي l'utilisation des bouts de fourrage pour stabiliser les fouilles avant le remplissage ديالهم par le béton. باش نفهموا هادشي هذا غنرجعوا للفيديو اللي كنا كنشوفو tout à l'heure. لو بوت ديالنا هو نعملو واحد لا فوي دو بروفوندور امبورطونط هنايا، باش نعملو واحد الفوال d'importante longueur et d'importante hauteur. par exemple pour faire plusieurs niveaux، يعني من بعد هاد التراب هذا اللي هنا غادي نحيدوه pour faire plusieurs niveaux في لو سوسول. داكوغ. الوغ في هاد الشكل هذا غتلاحظوا بان او ميم طون ديال الديبليمون ديال هاد لافوي كنعملو واحد الغومبليساج باسكو نابيل لو بو دو فوراج. هاد لو بو دو فوراج هو واحد ماتيير شيميك مخلطه مع الماء. او ميم طون كنخرجوا لو سول من هنا، او ميم طون كنعمرو لو بو دو فوراج، باش هاد لو بو دو فوراج ثقيل وكيحافظ على لا ستابيليتي دي فوي. يعني كيطبق عليهم واحد لا بوسي دو باري دوطر pour rester stable. Sinon on risque d'avoir l'effondrement ديال هاد التراب، كنخافو التراب يطيح. alors هنا غتلاحظوا on va faire le ferraillage. Maintenant on va remplir par du béton. هنايا لا بومب ا بيتون كنهبطوها حتى لتحت. فوالا وكنبداو نعملو البومباج par le béton. Alors au fur et à mesure لو بيتون كيدخل، هو هذا اللي باللون الابيض، وديك لو بو دو فوراج كنخرجوه كنبومبيوه باش يخرج. حيت باش كنعملو البيتون صافي، دابا البيتون كيبدا يقوم بديك الدور ديال لا بوسي على التراب. الوغ ديك لو بو دو فوراج كيخرج، وطبعا هي لا ناتور شيميك ديالو كتجعل انه ما كيتخلطش مع البيتون وكيكون خفيف من البيتون، كيبدا يطلع. خصنا دائما لا بومب تكون داخله في لا بارتي دو بيتون حتى كنكملوه. بيان سور كنعملو واحد الفينيسيون على هاد لا كونتيتي دو بيتون اللي كاينه الفوق، اللي كتكون لا كاليتي ديالها ميديوكر.
كتلاحظوا ان ديما كنعملوا وحده هي وحده لا وحده هي وحده لا انسي دو سويت بور ستابيليزي وباش ما يكونش عندنا واحد لا ديستونس طويله كامله يعني فراجيل. Et enfin on obtient هاد لو مور هذا كتلاحظوه وكنعملو حتى هو لي تيرون دونكراج ديالو بور بلوس دو ستابيليتي. ومن بعد هاد اولا قبل ما نعملو تيرون دونكراج كنقدروا نحيدو هاد لو دوبلي على خاطرنا بشويه علينا وفي نفس الوقت فيما نحفروا واحد لا بروفوندور نعملو لي تيرون دونكراج بور ستابيليزي pour plus de stabilité pour le mur et pour le sol. Voilà, كتلاحظوا حتى هنا كنعملو لي تيرون دونكراج. On remarque ici au fur et à mesure que كنحيدو لو سول كندخلو لو بو دو فوراج. ها هو لو بو دو فوراج كيعمر باش كيبقى يعمل لي بوسي دو بار et de l'autre côté. من بعد lorsqu'on commence à remplir la fouille par le béton, داك لو بو دو فوراج كنبقاو نجبدوه au fur et à mesure. Et voilà notre cours et notre module. On a fini maintenant avec notre module. Alors كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا مع هذا الموديل هذا وحتى نشوفوا d'autres séances في لو بيرفكسيونمون ديال لا فورماسيون ديالنا ان شاء الله.